هنتكلم عن الموتوسيكلات. الأجنبي لو مرة يشوف يزور إندونيسيا هيلاحظ إيه كمية الموتوسيكلات الموجودة في الشوارع في كل حتة. الموتوسيكلات هنا عادة موجودة بشكل كبير جدا في كل بيت، سواء أنت مستواك الاجتماعي قليل جدا لغاية أعلى طبقة، هتلاقي في كل بيت مش أقل من موتوسيكلين، لغاية مثلا 5 6 7 موتوسيكلات. ده حقيقة بجد، ما تفتكرش او مثلا اللي يجي يشوف زي ما بقول لك ان اندونيسيا عنده بيت بمساحه كده قصاده فيها خضره وبتاع ومع موتوسيكلين 3 فتفتكر ان هو غني. لا، ده ممكن يكون عادي مستواه الاجتماعي قليل جدا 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 كمان، لكن هي عاده هنا بتلاقي الشاب او الراجل بيكافح او الست حتى مكافحه جدا جدا هنا، وتلاقيه ممكن شاري الموتوسيكل ده مثلا بالتقسيط، اغلبهم شاريين مثلا بالتقسيط، ولكن هو عاده موجوده عندهم هنا بيستخدموا الموتوسيكلات بشكل كبير جدا بديل عن المواصلات. هنا في مواصلات عامه بشكل كبير هتلاقيها موجوده في المدن، ولكن ممكن اقول عليها مش في كل المدن او مش في كل القرى متوفر مواصلات عامه. لذلك هم هنا عشان ما شاء الله الطبيعه الموجوده هنا والقرى المبنيه بشكل كبير جدا على الجبال والتلال والمرتفعات والمدن، فبيستخدموا اكتر الموتوسيكلات او بيفضلوا اكتر الموتوسيكلات. هو عنده حريه، لا انا اروح براحتي، اطلع براحتي المرتفع، انزل براحتي. فهنا الموتوسيكلات منتشره بشكل كبير وتقريبا موجوده في كل بيت حوار الموتوسيكلات. والموتوسيكلات هنا عندهم الشركات اليابانيه مسيطره عليها بشكل مثلا اقدر اقول عليه مثلا 99.99، يعني تقريبا 100%. الموتوسيكلات زي الياماها، الهوندا، السوزوكي، فئة السكوترز منتشرة بشكل كبير جدا هنا، كلها يابانية بشكل كبير جدا 99.9. الياماها وهوندا وبينافسوا بعضهم، يعني تلاقي الهوندا بتنافس الياماها في كل فئة من السكوتر الأوتوماتيك، لغاية ما بيطلعوا بعد كده الفئات الأعلى والأعلى والأعلى، وبعد كده الموتوسيكلات الأعلى والأعلى. فهنا هتلاقي الأغلب الانتشار ما بين الفئات الصغيرة في السكوترات، هتلاقي يا إما ياماها يا إما هوندا. وعشان الشركات اللي موجودة هنا، المصانع بتاعتها موجودة هنا، والسيرفيس بتاعتها موجودة في كل مدينة. ممكن تلاقي مثلا ياماها مثلا في السيرفيس بتاعت الموتوسيكلات مثلا في كل مثلا 2 كيلو هتلاقي فيه خدمة العملاء وخدمة السيرفيس بتاعت الموتوسيكل. فعشان كده هنا الانتشار الياباني منتشر بشكل كبير جدا سواء في السيارات او في الموتوسيكلات. ولكن انا بتكلم تحديدا في الموتوسيكلات عشان ده انت هتلاقيه بشكل كبير جدا في الشوارع وعامل زحمه كبير جدا. يعني اغلب الزحمه اللي موجوده هنا في الشوارع تقريبا جايه من الموتوسيكلات. فاغلب الموتوسيكلات هنا زي ما بقول موتوسيكلات يابانيه، والسكوترز تقريبا بشكل كامل مسيطر عليها الشركات اليابانيه هوندا او ياماها. وفي طبعا سوزوكي وفي كوازاكي، ولكن انا بتكلم على السكوترات بشكل كبير جدا، منافسه شديده جدا ما بين هوندا وياماها. فدي عاده موجوده في كل بيت اندونيسي، ولازم يكون عنده موتوسيكل او سكوتر ياباني. الفطار ما تستغربش وانت اجنبي هنا في اندونيسيا، الفطار الاندونيسي هنا بيفطروا رز عادي، ما تستغربش. زي ما انت عندك هنا في منطقه العربيه بتفطر بالخبز، هو عادتهم هنا في جنوب شرق اسيا الرز عندهم بيستخدموه بشكل كبير جدا جدا في كل حاجه. لما بيجي يعملوا مثلا معجنات، بتلاقي معجنات من الرز. مثلا بيعملوا حلويات موجوده من الرز باشكال وانواع كتير جدا. الرز هنا مستخدم بشكل كبير جدا في اغلب الاكلات الاندونيسيه. فانت ما تستغربش ان انت بتلاقي مثلا تروح مطعم محلي مثلا تلاقي الاندونيسيين متجمعين كده قبل ما يروحوا الشغل، مثلا تلاقي بيطلبوا او بياكلوا رز. هو اكلهم هنا كده الرز هنا عامل زي العيش عندنا مثلا، خبز. دي عاده موجوده في جنوب شرق اسيا بشكل كامل، وخصوصا في ما بين الاندونيسيين. اسف جدا، كل شويه تلاقي موتوسيكل صوته عالي جدا ورايا. فما تستغربش خالص ان الفطار هنا تلاقي الاندونيسيين بيفطروا رز، ما تستغربش، زي هو برضو بيستغربوا انت بتفطر بخبز. هو عاداتهم هنا كده. هنا بقى نخش على الهدوء النفسي ما بين الاندونيسيين والصبر.
برضو اللي هيجي اول مره اندونيسيا ممكن ما لاحظش ده باول مره، لو انت جاي سايح كده اسبوع 10 ايام. لكن بتكلم بقى على اللي جاي مقيم شويه، شهرين، شهر، 3 شهور، او اللي على طول بيجي على اندونيسيا، هيلاحظ حاجه ان الشعب الاندونيسي هنا شعب هادي جدا الطباع. عنده صبر كبير جدا ما بينهم وبين بعضهم. وده هتلاحظه بدايه من الشارع. يعني قليل جدا ما تلاقي حد هنا بيضرب عليك كلاكس مثلا، او تلاقي في عنف في الشوارع. رغم الزحمه الموجوده هنا هتلاقي جدا كل واحد قاعد في عربيته او في الموتوسيكل بتاعه هادي، صابر جدا على التاني. فعندهم صبر وهدوء نفسي انا ما شفتوش فيها حته. يمكن عشان انا عربي وعندي خلق ضيق، برضه انا برضه عصبي جدا. كنت بواجه صعوبه في الحوار ده وانا سايق الموتوسيكل او العربيه في الشارع. انا افضل ادف كلاكس من هنا للصبح وازهق واشتم، وهم ما فيش الكلام ده خالص. هو الاندونيسي ما عندوش مشكله يفضل قاعد في العربيه في الزحمه 4 5 ساعات، على الموتوسيكل بتاعه ما عندوش مشكله. وزي ما بقول لك هاديين جدا الطباع. حتى الهدوء ده بقى تسيب الشارع تخش مثلا على الدوائر الحكوميه، لا عندهم صبر وهدوء بشكل كبير جدا. يعني مثلا تخش على مكتب، مثلا انا افتكر مثلا تخش على مكتب حكومي مثلا تلاقي في زحمه كبيره جدا، دورك جه دخلت على الدور بتاعك، انت ممكن تفضل تسال وتستفسر مثلا لمده ساعه او ساعتين، والموظف اللي قدامك هادي بشكل سلس جدا ما عندوش مشكله، ممكن يقعد معاك 24 ساعه، مع ان في ناس كتير لسه ورا. وتبص بقى ايه، تبص على الناس اللي قاعده مستنيه دورها، كل واحد قاعد هادي راسي، اللي بيلعب في موبايله، اللي معاه ولادهم بيلعب معاهم لغايه ما يجي دوره. فالهدوء والصبر ده مش هتشوف الشوارع بس، ده بقول لك هتلاقيه كمان في المكاتب الحكوميه. هتلاقي حتى ما بين طباع الناس وما بين بعضها في كل حته. يعني مثلا وانت رايح تسحب فلوس مثلا من الاي تي ام، تلاقي كل واحد مثلا واخد دوره براحته. مثلا دورك جه، تلاقي مثلا اندونيسي عمال يسحب، ممكن بيسحب مثلا للموظفين تانيين مثلا، ما فيش مشكله، ممكن يقعد ساعه كامله بيسحب لموظفين او صحابه والناس اللي وراه قاعدين او واقفين ما عندهمش مشكله خالص. كل واحد بياخد حقه، يعني بص في الوقت ما عندوش مشكله. انا مثلا انا افتكر واحد عمل كنت برضو ما كنتش كنت لسه جاي جديد برضو على البلد. الطباع زي ما اقول لك الطباع مختلفه. كل شويه عمال اتنهد شويه وواقف وراه، يا عم خلص بقى، اتكلم شويه بالعربي على شويه بالانجليزي. وزيان برضو معاك الجماعه، برضو الجماعه بقى كل شويه اهدى وانا برضو هخلص امتى ده؟ قاعد بعمال يحول في فلوس. تقريبا هو موظف او بتاع حسابات وبيسحب لناس ثانيه موظفين. ودلوقتي داخل مثلا في ربع ساعه تقريبا او 20 دقيقه، عايز يخلص يا عم، وفي طابور بقى واقف مستني. فدي من ضمن الحاجات، يعني الهدوء والصبر الموجود ما بين الاندونيسيين. ده هتشوفه في كل حته، في المولات، في البدار الحكوميه، في الشوارع. هدوء وصبر وتعايش نفسي غريب جدا. وده يمكن عشان الطبيعه مأثره عليهم، ما اعرفش، او هم دي طباع عندهم من زمان، ما اعرفش برضه. بس هم هادين جدا، صبورين جدا، مش باردين البرود اللي هو يزهقك. لا، هي حياتهم هنا هاديه جدا. ويمكن الاحترام العالي اللي موجود عندهم ما بين الاندونيسيين وبعضهم، وبين الاحترام الكبار السن، يمكن ده اللي مزودها اكتر، حوار الهدوء والنفسي والصبر الموجود عندهم. فدي حاجه هتلاحظها وهتضايقك انت كعربي لو انت لسه اول مره تيجي هنا اندونيسيا. انت طبعا واخد بقى على النرفزه بسرعه والكلام ده، لا، امسك نفسك. وانا مش هنكر انا اتعلمت منه الحوار ده، بقيت هادي جدا لحد كبير جدا في الشوارع، في الاي تي ام. ودي بتعلمك برضو الاحترام، زي ما بقول لك دي حاجه عندهم داخله فيهم في الاحترام كمان. حوار الهدوء ده مدخلهم في حوار الاحترام ما بينهم وبين بعضهم. فانا مش هنكر انا بدات اتعلم شويه حوار الهدوء شويه النفسي ما بينهم وبين بعضهم. بقيت اتعلم شويه ان انا اهدى شويه في السواقه في الشوارع. زي ما بقول لك، لما تيجي تسحب فلوس في اي تي ام في الدوائر الحكوميه، لازم يعني تيجي خلاص دورك لسه مثلا بعد 5 تنفار، انت ممكن خلاص بتقعد ريلاكس، تشرب اي حاجه، تلعب على الموبايل. فدي حاجه هتلاحظها هنا، الهدوء والتعايش النفسي الموجود هنا. وبالنسبه للتعايش، زي ما بقول اندونيسيا التعايش هنا تعايش بشكل كبير جدا جدا جدا، متعايشين مع بعضهم جدا. الاديان هم زي ما بقول الاغلبيه من الاندونيسيين اغلبيه مسلمه، ولكن هم عندهم ديانات تانية. والتعايش هنا تعايش بشكل كبير جدا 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 ما بينهم وبين بعضهم.
وحاجه تخص التعايش هنا، يفضل وانت اجنبي ما تنتقدش كتير قوي العادات دي او التعايش الموجود عندهم، عشان هم ما بيحبوش عموما الانتقاد في الحوار ده. وهتلاقيهم بيتضايقوا منك لو انت بدات تنتقدهم بشكل ملحوظ قوي في التعايش الموجود عندهم ما بينهم وبين بعضهم، سواء في الاديان سواء في الطباع. انت كاجنبي تعالى، انت حابب البلد وحابب الدنيا، مش لازم تنتقدهم قوي، او مش لازم تحط طباعك على طباعهم. زي ما بقول لك هم متعايشين على كده، تعايش معاهم على نفس التعايش الموجود عندهم. طيب هنا بقى نخش على الضيافه، الهوسبيتاليتي او الضيافه الموجوده في اندونيسيا هنا موجوده بشكل كبير جدا. وده زي ما بقول بقى نابع طبعا ممكن يكون من الدراسه، ولكن من الاساس من النشء والتربيه والهدوء والتعايش والتسامح الموجود عندهم. فده بيخلي عندهم الضيافه هنا عاليه جدا، سواء في الاماكن السياحيه، في الفنادق، في المزارات السياحيه، في المدن السياحيه، او ما بينهم في المدن العاديه وما بينهم بين بعضهم الضيافه. وده اول حاجه بتلاحظها مجرد ما توصل المطار، بتلاقي الابتسامات. بتحس هنا الشعب بيوزع ابتسامات بجد، طول ما انت ماشي في الشارع تلاقي كل واحد بيهز لك راسه ومبتسم لك كده. هي العاده بتاعتهم هنا كده، ودودين جدا جدا ومبتسمين. حتى لو عنده مشاكل نفسيه من هنا لغايه بكره هتلاقيه مبتسم، ماشي في الشارع بيبتسم. بتقابل الاندونيسي مثلا في حته ما، في مول، في مبتسم، حتى لو هو زي ما بقول لك عنده مشاكل الدنيا مثلا. فتقريبا التعايش والتسامح اللي هو ده مأثر عليهم جدا، فده بتلاقي عنده وشه بشوش وودود، والابتسامه زي ما بقول لك الابتسامه موجوده في كل حته معاه يعني. وعندهم زي ما بقول لك الضيافه عندهم هنا عاليه بشكل كبير جدا. لو انت موجود في فندق هتلاقي الضيافه بجد على اعلى مستوياتها. ما عندهمش عنصريه، مش هتلاقي في عنصريه موجوده هنا، سواء عنصريه على الاجانب او عنصريه ما بينهم وبين بعضهم، او عنصريه حتى على الاديان، او نكت على الاديان، او نكت على الثقافه بتاعتهم. هم هنا زي انا قلت يعني بالنسبه للفقره اللي قبلها، حاول ما تنتقدش كتير، عشان زي ما اقول لك هم هنا ما عندهمش قوي حته العنصريه على الاديان، او عنصريه على التعايش بتاعهم، او على الثقافه بتاعتهم. فلذلك زي ما بقول لك كل ده بيأثر عليهم بقى، بيجي بتأثير ايجابي اللي هو ايه؟ الضيافه او الابتسامه اللي انت هتلاقيها في كل حته. من اول ما تنزل المطار لغايه ما تروح الفندق، تنزل في الشوارع، في السوبر ماركت، في اي حته، الابتسامه هنا هتلاقيها منتشره بشكل كبير جدا. ومش لازم زي ما بقول لك الشخص اللي بيبتسم ده مش لازم يكون عنده كل حاجه حلوه، لا ده ممكن يكون اصلا جاي عنده نكد الدنيا، سواء في بيته في شغله. ولكن هو الشعب مبتسم جدا، متعايش جدا، ودود جدا. انا بقول لك انا حصل لي مثلا تمشي في الشارع، خصوصا ان انا اجنبي، طول ما انت ماشي في الشارع مثلا تلاقي كل واحد بيهز لك راسه كده وبيسلم عليك، والله العظيم. ف فالضيافه والابتسامه عندهم هنا بشكل كبير جدا، دي عاده من العادات الموجوده هنا في اندونيسيا. حاجه بقى نخش عليها التدخين. المدخنين، التدخين هنا موجود بشكل كبير جدا، بالذات ما بين الشباب والرجاله والناس الكبيره. التدخين هنا منتشر بشكل كبير جدا، والملاحظ ان مثلا لو انت اجنبي هتفتكر ان انت هنا تقول طب يمكن عشان السجاير هنا مثلا رخيصه، وعندهم شركات محليه كتير جدا، وعندهم حتى اكبر الشركات العالميه فاتحه مصانع هنا في اندونيسيا. لا، اللي انا شايفه سعر السجاير مش رخيص يعني، ومش غالي قوي لكن مش رخيص. ولكن السجاير هنا التدخين مستخدم بشكل كبير جدا ما بين الشباب وكبار السن، كتير كتير يعني. انت كاجنبي هتلاحظها. و برضه هتلاقي ملاحظ بشكل كبير برضه ما بين طلبه المدارس، تلاقوا بيدخنوا، مش كله، ولكن زي ما بقول لك هتلاحظ ان التدخين هنا بشكل كبير جدا، خصوصا ما بين فئات الشباب وكبار السن بدرجه كبيره جدا. ولكن هم عندهم برضو هنا اللي انا لاحظته، مثلا بقالي 5 سنين في اندونيسيا، اللي انا لاحظته حوار شويه المواد المخدره والكلام ده بصراحه ما لاحظتوش خالص، حتى في الاماكن السياحيه او في الاماكن انا متعايش معاهم هنا في المدن بتاعتهم بقى العاديه اللي مش السياحيه خالص. بصراحه نادرا ما تشوف مثلا حد بيبيع، مش نادرا، انا عمري ما شفت حد مثلا بيبيع مثلا مواد مخدره، او تسمع ان حد او في منطقه مثلا يقول لك ده المنطقه دي ده بيبيعوا فيها مواد مخدره. ده مش معنى كده انا بقول لك ان ما عندهمش سلبيات، اكيد في، او اكيد في الحواري الشعبيه قوي قوي قوي،
ولكن انا بتكلم انت مش هتلاحظ بشكل كبير، مش هتلاحظه بشكل كبير في المدن بتاعتهم او في الاماكن السياحيه حوار المواد المخدره، وده حاجه كويسه جدا جدا جدا. ممكن يكون ده خوف من عندهم من القانون طبعا، عشان العقاب هنا عقاب ممكن بيوصل للاعدام، ولكن هي ممكن الثقافه هنا، رغم ان هم زي ما بقول لك عندهم تدخين عالي جدا ما بين الشباب والكبار السن. يعني انا عن نفسي الحمد لله ما بدخنش الحمد لله، وما انصحش اي حد بالتدخين، لانه فعلا هو مضر بالصحه جدا. ولكن زي ما بقول لك هو للاسف هنا هتلاقي التدخين بشكل كبير جدا هنا منتشر ما بين الاندونيسيين، ولكن نقول الحمد لله ان انت مش هتشوف قوي يعني بمعنى صح اشكال ضاله، مش هتشوف هنا بشكل كبير اشكال ضاله اللي هو على طول عندهم مواد مخدره، او تروح في اي منطقه يقول لك ده في كل منطقه مثلا ده في مواد مخدره. لا ما فيش، مش هتشوف قوي الكلام ده خالص. انما اكيد اللي عايز حاجه او بيدور جاي على البلد بيدور على حاجه معينه زي مواد مخدره، اكيد ممكن يسال ويعرف ويتنقص ويروح لمكانها فين. لكن انا بتكلم بشكل عام، انت زرت مدن كتير جدا وزرت مناطق كتير جدا محليه، بصراحه ما شفتش خالص، ويكاد بتوصل لك المعلومه اكن يكاد بتقول لنفسك هو المواد الخدره هنا الحمد لله مش موجوده خالص. لا هي موجوده، ولكن مش منتشره خالص بشكل كبير. فدي حاجه تحسب لاندونيسيا بصراحه يعني. طيب عادات بقى النوم ما بين الاندونيسيين. هنا الاندونيسيين الشعب الاندونيسي بجميع طوائفه بيحب ينام بدري ويصحى بدري. يعني ممكن تلاقي هنا من 6 7 8 كده بالليل تلاقي الاندونيسيين بيناموا، هي العاده بتاعتهم من كده. وتلاقي كمان مولات بتقفل بدري جدا من الساعه 7 8 بالليل قفلت خلاص، ومحلات كتير جدا. انت اصلا بتلاقي هنا الدنيا هس جدا في بعض الاماكن وبعض المناطق والمدن، حتى لو مدينه كبيره تلاقي اغلب المدينه مثلا خلاص سكوت هدوء من الساعه 8 الساعه 7 9 على حسب اليوم وعلى حسب الاحتفال، ولكن بشكل كبير جدا من 6 كده لغايه 8 بيبدا خلاص بقى الهدوء، كله بيبدا يقفل، والاندونيسي بيبدا ينام بقى ايه 7 8 9 10 يبدا ينام. عادتهم مهمه هم هنا كده. يصحوا امتى؟ بيصحوا من قبل الفجر مثلا بساعه. تلاقي الاندونيسي هنا نشيط جدا، سواء المراه الاندونيسيه او الشخص الاندونيسي بيصحى من الفجر قبل الفجر مثلا بساعه. الست هنا بتلاقي مثلا نشيطه جدا، تبدا توضب بيتها بشكل يومي، مش اسبوعي بقى ولا الكلام ده، توضب بيتها وكل حاجه، ويجي على ميعاد الفجر يصلي الفجر، او هي تصلي الفجر ويبدا او هو بيبدا يروح للشغل بتاعه. هنا الشغل برضه عندهم هنا اللي تستغربوا، الشغل هنا بيبدا عندهم بدري جدا، مش من الساعه 8 مثلا او الساعه 9. الشغل هنا بيبدا من بدري جدا سواء خاص او حكومي. ف دي عاده من ضمن العادات انت هتشوفها هنا في اندونيسيا. و انا بالنسبه لي حلوه مش وحشه، ولكن الوحشه قوي عشان انا طبعا جاي، انا مصري وجاي من منطقه عربيه طبعا. لا انا حابب ان انا بحب الحياه شويه الزحمه، وان 24 ساعه الاقي وقت ما انزل من البيت الاقي كل حاجه مفتوحه. انا بحب انا حاجه زي دي، او واخد انا على حاجه زي دي. لا هنا شويه هتتصادم شويه بان انت لما تيجي هنا في بعض المناطق وبعض المدن لا بتلاقي 6 بلاش 6 يا عم. ممكن الناس تقول لك لا يا عم مش كله مش من 6. انا ما بقولش كل المدن من 6 بيقفل يعني، ولكن ممكن الساعه 7 8 بالليل كده خلاص هدوء بقى كبير جدا موجود في المناطق والمدن. هدوء هدوء هدوء. حتى هتلاقي مولات برضو بقول لك، هتلاقي اغلب مولات مثلا بتبدا تقفل بقى من الساعه 7 8 9 المول بيبدا يقفل، والمحلات واغلب المحلات والمطاعم والكلام ده بيبدا يقفل. اللي بيتبقى ايه؟ اللي بيبدا شويه بقى ايه؟ اكل الشارع، الستريت فود، على بعض المحلات السوبر ماركت، على استحاء كده المطاعم اللي بتبقى فاتحه 24 ساعه. بس هو ده اللي بتلاقيه هنا. فالحياه في اندونيسيا قصيره شويه، عكسنا ان احنا في مصر مثلا او في منطقتنا العربيه 24 ساعه كل حاجه مفتوحه، كافيهات وكل حته. لا هنا هتواجه صعوبه شويه في الحوار ده. حتى في المناطق السياحيه مش شغاله برضو بشكل كبير قوي 24 ساعه. بيشتغلوا ممكن لغايه الفجر كده، لغايه الساعه 3 الصبح 2 الصبح 4 الصبح، لكن برضو مش بشكل كبير 24 ساعه فاتحين. فدي عاده موجوده في ما بين الاندونيسيين، بيناموا بدري ويصحوا بدري. من النجمه تلاقيه صاحي الاندونيسي او الاندونيسيه، مكافحين جدا ما شاء الله، وخصوصا الست الاندونيسيه مكافحه جدا جدا. بتلاقي البنات هنا الاندونيسيه ما شاء الله كلهم شغالين وبيعملوا
وبيجتهدوا. انا بقول لك بيصحوا من قبل الفجر، عادة عندهم. تلاقي الست او البنت الاندونيسيه بتصحى قبل الفجر بساعه، توضب بيتها بشكل يومي، هم على كده عادتهم كده. توضب بيتها، تعمل فطارها، يجي الفجر تصلي الفجر، تبدا تروح شغلها. الاندونيسي يصحى برضه قبل الفجر بساعه، لو بيعمل حاجه في بيته، بيصين حاجه، بيعمل صيانه حاجه في بيته، يصلي الفجر ويبدا يروح شغله. فدي عاده من العادات تتفق معاها او تختلف، او تحس ان انت ايه الكتاب الموجود ده، انت جاي من منطقه عربيه بقى عايز 24 ساعه الدنيا مفتوحه. لا، هنا مش هتلاقي الكلام ده. هنا بقول لك 6 المغرب تلاقي هدوء في المدن، في القرى. ايه بقى الحاجه كمان برضو، الساعه البريك. الساعه البريك حاجه هنا مقدسه جدا، زي كده لما قلت في فقره اليوم الاوف بتاعهم، اليوم الاجازه بتاعتهم الاسبوعيه، السبت والحد. الساعه البريك اليوميه دي عندهم ساعه مقدسه. يعني لو انت صاحب عمل، اوعى تيجي عند الساعه البريك بتاعتهم او تضغط على العامل شويه تقول له معلش لا استاذ ده في ضغط شغل، طلعوا الساعه البريك، خلي واحد تاني مكانه ودي، او وزع الساعه البريك. اهم حاجه ادفع الساعه البريك. الساعه البريك بتاعته دي بجد ساعه مقدسه. انت ممكن لو ضغطت العامل الاندونيسي مره، مرتين، ثلاثه، اربعه، حتى بديله فلوسها، ممكن تلاقيه تاني يوم ما جالكش الشغل. الساعه البريك هنا عندهم ساعه مقدسه، وتقريبا هي برضو موجوده في القانون هنا، حتى ما بين الدوائر الحكوميه. مش هقول لك اغلب، كل الدوائر الحكوميه، المكاتب الحكوميه اللي هتروحها، تلاقي عندهم الساعه البريك عندهم في الدوائر الحكوميه من الساعه 12 لغايه الساعه 1 اللي هي صلاه الظهر. بيبدا ياكل الاكل بتاعه، ياكل وبعد كده يصلي ويرجع الشغل بتاعه من 12 ل1. دي ساعه تقريبا موحده في كل الدوائر الحكوميه. كذلك موجوده في القطاع الخاص، الشفتات اللي هي بتبقى الشفت الصبح، برضو تقريبا هتلاقي الساعه البريك بتاعتهم من 12 ل1. فدي ساعه مقدسه جدا. فانت لو عندك خدمه عايز تعملها مع مكتب حكومي، واغلب هنا الدوائر الحكوميه انت بتاخد الموعد بتاعك اونلاين، بتحجز اونلاين. مفيش هنا نظام انت تروح وتحجز. اغلب الدوائر الحكوميه هنا بتحجزها اونلاين وبتدفع اونلاين وبتاخد الموعد بتاعك وتروح على الموعد بتاعك. فانت بقى خلي بالك ان انت لو رايح المكتب الحكومي ده، خلي بالك انت تحاول تروح دايما بدري، او تاخد الموعد وتدفع وتاخد الموعد بتاعك يكون الصبح 7 الصبح، 8 الصبح، 9 الصبح، 10، 11. رحت بقى متاخر شويه عن ميعادك، استحمل بقى. لو رحت متاخر مثلا، انت ميعادك 11، 11 ونص، رايح متاخر، انت بقى ايه، رايح متاخر نص ساعه كده ولا حاجه، هتقعد مستنيهم لغايه ما يرجعوا من البريك بتاعهم. زي ما بقول لك، دي حاجه مقدسه عندهم من 12 ل1 في كل الدوائر الحكوميه. كذلك في القطاع الخاص بشكل كبير جدا. لو انت الشيفت بتاعهم شيفت صباحي، تقريبا الساعه البريك بتاعتهم برضو موحده تقريبا من 12 ل1. فالساعه البريك هنا ساعه مقدسه، واياك تيجي ناحيتها، بالذات لو انت صاحب عمل ومشغل عندك اندونيسيين. يعني انت لو جيت عليه مره في يوم، تاني مره عملتها معاه جيت عليه في الساعه، معلش ده في ضغط، لا اشتغل كمل، حتى لو اديله فلوسها، ممكن تالت رابع يوم الاندونيسي مش هيجي لك. فدي ساعه مقدسه بالنسبه له. سيبه ياخد الساعه البريك بتاعته. طيب، ورجوعا برضو للفقره اللي قبلها، لو انت صاحب شغل مثلا عربي وجاي هنا تفتح بيزنس بتاعك، سواء مطعم، محل صغير، النصيحه بجد اللي اقدر اقولها لك، اكرم العامل الاندونيسي الموجود عندك. هم زي ما بقول لك، العامل او البنت او الواد الاندونيسي بجد مكافح جدا جدا، مكافحين جدا. ولكن حاول تكرمه بشكل ايه، بمعنى ايه، الاندونيسي هنا بجد عنده عاده، اللي هو انت لو شخطت فيه ممكن تاني يوم ما يجيلكش الشغل. الاندونيسي كده. مش معنى كده ان هو ايه ده عظمه. مثلا عندنا، انت عارف، عندنا في المنطقه العربيه انت ممكن تشغل العامل 24 ساعه في 7 ايام، سواء ده بقى اختلفت صح او غلط او بموافقه العامل ولا لا. هنا ما بيحبوش قوي الكلام ده. تديله اجره، زي ما قلت لك، ساعه البريك تديها له، اكرمه في ساعه البريك بتاعته. حاول ما تشخطش قوي في العامل الاندونيسي، ما تشخطش فيه او تزعق فيه او الكلام ده. هم هنا عندهم بصراحه اللي انا شفته، يعني الكرامه عاليه بشكل كبير جدا. وهتيجي تقول لي يا عم، يعني معنى كده عندهم ايه ده كله؟ مثلا هتيجي تقول لي ده المفروض يخاف على اكل عيشه ورزقه. هم بيخافوا على اكل عيشهم ورزقهم، ولكن زي ما قلت لك، حتى لو هو مضغوط نفسيا ومحتاج الرزق ده ومحتاج الشغل ده، ولكن فعلا الكرامه اللي انا شفته، يعني ملاحظ ما بين الاندونيسيين، انا بقول لك بقالي 5 سنين هنا، عندهم الكرامه عاليه قوي قوي. لما بتشخط فيه وتزعق فيه ممكن تاني يوم فعلا مش هيجي لك.
والله لو ايه، لو اتحايلت عليه تاني طب تعالى، طب الدنيا بايظه عندي، طب هديك اعلى راتب، انت شاطر في مره وعرفك ان انت بتشخط فيه وزعقت فيه مره، ما بيجيلكش تاني. النصايح اللي انا اقولها لك، لو انت جاي تفتح بيزنس، اكرم العامل اللي عندك، ومش لازم تزعق ولا تشخط ولا الكلام ده، هم مكافحين جدا وبيسمعوا الكلام جدا، ولكن بشكل بسيط. خليك معاه واحده واحده، بيتاخر عليك كلمه بالراحه جدا، وده تكرمه زي ما بقول لك، ما تجيش عليه زي ما انت بتيجي. انا اسف ان انا اقولها يعني، اكنك جاي من البيئه بتاعتك وبتضغط على الشخص اللي عندك وبتاع. لا، هنا الشعب الاندونيسي زي ما بقول لك هادي الطباع، محترمين جدا، وما بيحبوش زي ما بقول لك سوء اساءة العامل. خش بقى على حاجه تانية، عاده من ضمن العادات اللي انا لاحظتها، كان من 5 سنين وكنت رايح عياده، كانت زوجتي تعبانه، وكنت رايح معاها عياده خاصه في المدينه اللي قاعد فيها، مدينه شيكرام. ومجرد ما وصلت فجاه انا شايف طبعا في شباشب وصنادل واحذيه موجوده بره، لكن فوجئت ان هو بيقول لك يخلع حذائك. هي عياده خاصه. قلعت حذائي وبتخش بقى جوه طول العياده بقى كلها براحتك، كل حاجه بالشراب بتاعك او من غير الشراب. دي كانت بالنسبه لي حاجه غريبه، وقعدت افكر في الموضوع ده. عمال اسال مراتي ده ايه، ده إيه؟ عادي عادي، هم العادي، لغايه ما فهمت بعدين، مراتي بقى فهمتني، وبعد كده لاحظتها في اماكن تانية كتير. دي عاده من ضمن العادات منتشره، مش موجوده ب 100%، ولكن منتشره بشكل كبير جدا هنا. وارد جدا تخش عياده، تخش صيدليه، تخش محل، يقول لك اقلع الحذاء اقلع الحذاء بتاعك بره براحتك، عايز موافق على الكلام ده مش موافق، بس هم عادتهم هنا هي العاده بتاعتهم هم هنا كده، تقلع الحذاء بتاعك او الصندل بتاعك بره الصيدليه، او بره العياده بتاعته، او عياده الاسنان، او حتى محل ما بيكون مثلا اندونيسي. زي ما قلت في فقره، الاندونيسيين بيفتحوا جزء من البيوت بتاعتهم، بيستغلوه مثلا يفتح ايه، في اكنه زي الستريت فود كده، جزء من المكان بتاعه والبيت بتاعه، يفتحوا جزء بيبيع فيه سناكس، مشاريب. ممكن من نفس الحاجات دي الناس اللي فاتحه في بيوتها دي برضه تلاقيه يقول لك ايه، اقلع الشبشب بتاعك بره، او اقلع بعد اذنك الحذاء، او بتلاقيه معلق يافطه كده، يقول لك اقلع مثلا الحذاء، وبطريقه شيك ومحترمه. وهو حتى لو انت مش واخد بالك هو بيقولها لك برضه بيقولها لك بطريقه شيك وبعد اذنك يعني. خش بقى على عاده تانية، وهي عاده المشاوره. انت تشاور، مثلا انا عايز تسال مثلا اندونيسي، او اندونيسي بيسالك على حاجه مثلا، او فين السوبر ماركت الفلاني، او بيسالك عن بيت فين، وتيجي تقول له روح هنا بقى كده، او لا يعمل دي، يعمل دي مثلا، خلص دي يعمل دي كده. الشاور دي هنا بقى، هنا عندهم مشكله كبيره جدا. اول حاجه بيعتبروها عدم احترام، وبيعتبروك ان انت عايز تخانق معاه او متعصب عليه، حتى رغم ان انت بتقول له دي عادتي يعني، مهما تشرح له هي عادتي انا كده عادي، احنا كعرب بنشرح كده. حد بيسالك عن حاجه تقول له روح هناك مثلا هتلاقي الفلاني كذا، او بتخلص حاجه تحت بتعمل له كده، بشاور له كده. لا، هم ما بيشاوروش خالص بالطبع ده يعني. انا فاكر يوم ما اكتشفت الحوار ده تقريبا من 4 سنين او من 3 سنين، وكنا انا وزوجتي كنا في منطقه، وبنسال المنطقه بعيده عن منطقتنا، وبنسال عن حاجه معينه، والاقي اللي قصادنا بيشاور كده، بيروح كده، والله العظيم، تروح كده وتروح كده، بيشاوروا بالصبع ده كده، بايد، يا اما كده يا اما بكده. والله العظيم. او حاجه تحتك مثلا بتعمل حاجه بتخلص، يقول لك هات دي كده، لا غلط تعمل دي، عايز اروح في حته الفلانيه، تروح كده، وبعد كده تخش كده، ولو تلاقيه موطي كده ومتجه مع جسمه وايده، احترام قوي. فهم هنا ما عندهمش حوار المشاوره بالصبع ده. الصبع ده بيعتبرك كده انت عايز تخانق معاه، او انت اتعصبت، وبياخدوها ان انت متعنصر في عنصريه، او انت بالذات لو انت اجنبي طبعا بياخدوها حاجه مش وحشه قوي، حاجه وحشه قوي، بيعتبروا ان انت ممكن متعنصر عليهم. ليه بتكلمهم كده؟ ما تشرح لهم، ده انا بشاور لك، بقول لك مش انت سالتني، فانا بشرح لك، بقول لك فين المكان الفلاني، بقول لك كده. هو هنا بيفتكرها انت عدم احترام ومتعنصر عليهم في عنصريه، وبياخدوها بشكل سيء.
فهم هنا المشاوره بتاعتهم بنظام كده، بايديهم كده او بالصبع ده كده بيشاور، واحيانا بيروح بجسمه كده بيشاور لك. فدي حاجه برضو تاخد بالك منها يعني.